تصميم القوقعة المحبب لينا هننفذه النهاردة بشكل جديد. هشتغل بخيط مكرمية قطن وهستخدم معاه إبرة 4 مللي. تفاصيل الخيط وأبعاد الشنطة هتلاقوها دايما في صندوق الوصف. نعمل عقدة البداية و25 سلسلة أو أي عدد فردي حسب العرض المطلوب. من السلسلة التانية نشتغل نص عمود، وفي السلسلة اللي بعدها نعمل سحب، ونكرر نص عمود وبعدين سحب. وينتهي السطر بغرزة سحب. سلسلة لبداية السطر الجديد، ونشتغل أول غرزة نص عمود، بشتغل في الحلقتين، وبعدين سحب ونكرر. وآخر غرزة في السطر دايما غرزة سحب. ونرتفع 15 سطر. ونشتغل قطعة تانية بنفس الأعداد، بنسيب فيها الخيط، عشان نبدأ نربط الوش والظهر مع بعض. بنحدد الجهة الخارجية للجزئية، وبعدين بشتغل 16 سلسلة. ودي السلاسل اللي هنشتغل عليها السطور اللي هتربط الجزئين مع بعض.
عشان كده لازم نعرف هنشبك فين بالظبط في كل جزء. المفروض هنعمل سحب عند كل سطر. هنا السطر الأول، والحلقة دي السطر التاني، وهنا التالت والرابع، وهكذا. وفي الجزء التاني برضو واضح جدا بداية ونهاية السطور. فبعمل سحب عند السطر الأول، بدخل بالإبرة من تحت لفوق بالشكل ده، والخيط بيكون لفوق، وأعمل سحب، وبعدين سلسلة، ونشتغل غرز على السلاسل دي. بس لازم نخلي بالنا إننا نتخطى سلسلة البداية وكمان غرزة السحب اللي بنشبك بيها. ونبدأ شغل من أول سلسلة. الغرز هتكون 4 سحب، وبعدين 8 حشو، وبعدين 4 سحب. دلوقتي نعمل سحب في الجزء الأولاني عند السطر التاني. وسلسلة، ونشتغل السطر التاني بنفس الطريقة، 4 سحب و8 حشو و4 سحب.
ما ننساش نتخطى سلسلة البداية وغرزة السحب اللي بنشبك بيها، ونبدأ السطر ب4 سحب في الحلقة الخلفية. وبعدين 8 حشو في الحلقة الخلفية. و4 سحب في الحلقة الخلفية. ونعمل سحب في الجزء التاني برضو عند السطر التاني. وسلسلة، ونشتغل السطر الرابع بنفس الطريقة. نبدأ فوق أول غرزة سحب في السطر. لازم ننتبه لآخر غرزة سحب في السطر، أحيانا بتكون مش واضحة، عشان كده بفضل إننا نعد الغرز وإحنا بنشتغل. هنلاحظ إن في الجزء الأول بنعمل غرزة السحب من تحت لفوق، في الجزء التاني من فوق لتحت بالشكل ده. دلوقتي هنشبك عند السطر التالت في الجزء الأول.
وهنشتغل السطر الخامس. ونشبك عند السطر الثالث في الجزء الثاني، ونشتغل السطر السادس. ونكمل بنفس الطريقة لغاية آخر سطر. بعد ما بشبك السطر الأخير من الجزئين، المفروض يكون عدد السطور دي وصل 30 سطر. يعني ربطنا جزئين من 15 سطر ب30 سطر. دلوقتي هنكمل شغل ونشبك سلاسل البداية من الجهتين، 24 سلسلة. هنمشي بالظبط بنفس الطريقة. بعد كل سطر أعمل سحب في واحدة من سلاسل البداية وابدأ سطر جديد.
ده معناه إننا هنربط جزء سلاسل البداية ده ب48 سطر. وكده مجموع السطور لغاية دلوقتي 78. أكمل وأشتغل على الضلع الأخير وأشبك ال15 سطر من الجزئين. اشتغلت لغاية آخر سطر من الجزئين. عدد السطور المفروض يكون وصل 108. ممكن نكتفي عند المرحلة دي ونثبت سوستة لو حبينا. أو نكمل ونشتغل غطا على الحرف ده. فبعمل سلسلة ونص عمود فوق أول غرزة، وبعدين سحب وكرر. وآخر غرزة هتكون سحب. وارتفع 14 سطر. وبعد كده أقطع الخيط. وكده مفضلش غير إضافة الإكسسوارات.
اكتبوا لي رأيكم في الشنطة، وشكرا لمتابعتكم.